السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا نصح امتحان آخر، امتحان جهوي دابا مسار دولي بالنسبة لجهة بني ملال خنيفرة دورة يونيو 2021. إذا كما قلت مسار دولي. إذا نبداو على بركة الله كما العادة. هنا 3 زيكزارسيس، عندنا ثلاثة الأسئلة، ثلاثة التمارين. السيجي الموضوع ديال هاد التمارين عندنا بروميير بارتي الجزء الأول. دونك كومبليتي بار لي بروبوزيسيون سويفونت. كل وحده عطينا 0.5. نتا تحسب وتشوف شحال تقدر تجيب. عطينا في تيغال دي سور تي، لا ديستونس باركور سور لو طون، اكسيليري متسارعه، يونيفورم منتظمه، ام اس موان هي لينيتي حنا غنهضروا عليها من بعد. غروبو حركه سكون باردون. كور دو ريفيرونس يعني الجسم المرجعي. اون ديكري لي وصف دونك اون ديكري ليطا دو موفمون يعني اون وصف الحركه ديال وصف حاله حركه. او دي كتكون سكون، دونك غتكون هنا غروبو دان سوليد بارابور ديال واحد الجسم بالنسبه بارابور ان اوتر كور بالنسبه لواحد الجسم اخر ابولي كيتسمى ريفيرونسيال او بيان كيتسمى كور دو ريفيرونس. حنا كاتبين كور دو ريفيرونس. دونك لو موفمون الحركه دان سوليد ايدي دونك الحركه ديال واحد الجسم نقول لها اذا هنا في هذه الحاله si sa vitesse reste constante. حنا كنعرفوا الا كانت السرعه reste constante ثابته كتكون uniforme. دونك هنا دونك طوندي كو بينما اي si sa vitesse augmente حنا كنعرفوا si la vitesse augmente دونك غتكون عندنا هنايا accéléré. ندوزو الاخرى اون اكسبريم لا فيتاس موين، نعبر عن السرعه المتوسطه دان سوليد ديال واحد الجسم صلب اون موفمون فيه حركه بار لا غولاسيون بالعلاقه التاليه. حنا كنعرفوا بو كالكيلا فيتاس اون يوتيليز لا غولاسيون في تيغال دي سور تي سون اونيتي. دونك وحدتها دون لو سيستيم انترناسيونال دي زينيتي في وحدتها في النظام العالمي للوحدات اي حنا كنعرفوها هي متر سكون موان زان، وكاينه كيلومتر بار او هذه كتسمى اوزيال. ريبوندر با فري او فو، كل وحده عاطين عليها 0.5. لو موفمون دي زيغوي حركه ديال عقارب الساعه، داك العقرب ديال الساعه كيكون دين مونتر ايتا موفمون دو روتاسيون، قال لك راه حركه دوران. حنا كنعرفوا باش نعرفوا ان موفمون دو روتاسيون دونك حنا كناخذوا ان بوين سيغ هذاك لوبجي يعني سيغ لوغوي. لاحظنا من كيدور هذاك ليغوي كيدير واحد ان ارك او بيان ان سيرك، دونك غتكون موفمون دو روتاسيون. اذا غتكون هذه راها فغي. لا ماس دان اوبجي سور لا لين، كتله جسم على القمر اي بلي بوتيت هي اصغر من كتله مقاسه سور لا تير يعني ميزوري سور لا تير. حنا كنعرفوا لا ماس اي ان غروندور انفاريابل، فيما مشينا دونك نو ديبون با دو ليو، فيما مشينا كتبقى نفسها. دونك هنا غادي تكون فو. ندوزو الاخرى لانتونسيتي دو لا بوزونتور، حنا كنعرفو كنرمزولها بالجي صغيره. اي تين غروندور كي ديبون دو ليو فغي، دونك كتغير من كنغيرو لو ليو دونك ديبون دو ليو تتعلق بالمكان، دونك غتكون هذه راها فغي. اون اكسيون ميكانيك ا توجور ان افي ديناميك، هذه راها فو. حنا كنعرفو اون اكسيون ميكانيك عندها تقدر تكون ان افي ديناميك او بيان ستاتيك، بلا ما ندخلوا التفاصيل لان كاينين في الدروس فايتنا شرحناهم. انت هذه راه دونك غتكون راها فوق حيت كاين حتى ستاتيك. دونك لو بوا دان سوليد دو ماس ام، الوزن ديال واحد جسم صلب دو ماس ام سيكسبريم باغ لا ريلاسيون بي ايغال ام فوا جي. هذه راه فغي، عندنا واحد لا ريلاسيون اونتر لانتونسيتي دو بوا اي سا ماس، دونك غتكون راها فغي. دونك كل وحده على 0.5. Maintenant on passe à la deuxième partie. Nous d'abord le jeu الثاني. Nous désirons déterminer بغينا هنا déterminer la valeur de l'intensité de pesanteur. بغينا نحددوا القيمه ديال الجي ديال l'intensité de pesanteur يعني شده مجال الثقاله ان ليو دون يعني في واحد المكان معلوم. pour cette raison يعني في لهاد الجهه غنديروا nous avons suspendu un solide، دونك غنعلقوا واحد السوليد اس، ها هو فين هو الشكل ديالنا هو هذا. دو ماس ام عنده الكتله ديالو ام 400 غرام، دونك هنا ان دينامومتر، ها هو دينامومتر معلق بواسطه الدينامو. فواغ لا فيغور 1، ها هو لا فيغور 1 هذا. لو سوليد اس سو تروف اون ايطا ديكيليبر يعني لو سوليد ايط اون ايكيليبر. وحنا نحاولوا نطبقوا هذاك لو شابيتر ديال دونك ان اوبجي سوليد سومي ايط اون ايكيليبر اي سومي ا دو فورس.
Maintenant, alors, les questions maintenant. Question 1, la question 1, cocher يعني la case qui correspond إملاء الفراغ الخانة qui correspond المناسبة la bonne réponse بالنسبة للجملة الصحيحة. P, le poids du solide بحال عوض يقول لك faire le bilan donc هنا بحال عطاوه لك هنايا وانت تحاول دير غير classer les forces ou bien les actions. Le poids du solide, action de contact, action à distance. حنا كنعرفوا le poids c'est la force exercée par la terre هي القوة المطبقة من طرف الأرض وكنعرفوا la force exercée par la terre est une force à distance. Donc غتكون هنا action à distance. La force exercée par le dynamomètre sur le solide. إذا هنايا حنا كنعرفوا le dynamomètre est en contact avec le solide. إذا كيلمسو donc غتكون action de contact. 2. Déterminer les caractéristiques. Déterminer يعني حدد لك المميزات de la force F exercée par le dynamomètre sur le solide. بغينا نديرو la force exercée par le dynamomètre. حنا كنعرفوا une force à 4 caractéristiques ou bien éléments caractérisés. عندنا le point d'application, la droite d'action, le sens et l'intensité. Le point d'action عندنا localisé. عندنا localisé. La force est localisée. Donc on cherche le point où s'applique l'action ou bien la force. Donc on voit le point A. La droite d'action, donc on a la droite qui est verticale qui passe par A ou bien on peut écrire AG. Le sens ممكن تكتب هذه ممكن حتى تكتب هذه كل ما يحسبهم لك صحيح. Le sens donc le sens حنا كنعرفوا لي دينامومتر كيحاول يجر نحو الاعلى donc de point d'application de A vers le haut. L'intensité, l'intensité, donc elle se mesure par le dynamomètre. Le dynamomètre indique يشير إلى 4 newtons, donc F est égal à 4 newtons. Maintenant 3, la question 3, donner l'énoncé ou bien énoncer la condition d'équilibre. La charte التوازن d'un solide soumis à l'action de deux forces. خاضع لقوتين de deux forces. D'après le cours, عندك في le cours غتكتبوا لهم عندك جوج صيغ. Lorsqu'un solide est en équilibre sous l'action de deux forces F1 et F2 alors ces deux forces وتقدر دير لهم في هذه الحاله كما ديما كنقول تقدر دير لهم F ودير لهم P alors ces deux forces ont la même droite d'action عندهم et deux sens opposés et même intensité. هذا مكتوب عندك في الدرس وراه ديروا ايضا في هذا الفيديو في هذا الدرس. وكاينه الصيغه الاخرى ممكن تكتب هذه الجمله تاع لهنا وتقول alors ces deux forces ils ont même droite d'action ودير غير F1 vecteur plus F2 vecteur égale à le vecteur 2 حتى هذه كتحسب لك صحيحه. En appliquant 4 en appliquant la condition d'équilibre دابا غنطبقوا la condition d'équilibre هو هذا اللي عندنا d'un solide soumis à deux forces donc déterminer l'intensité de poids بغاو لينا هنا l'intensité donc حنا كندير شنو d'après l'énoncé حنا راه قالوا لنا هنايا بان رجع لكم هنا قال لك راه هذاك لو solide est en état d'équilibre donc غنحاول نستعمل انا هذه donc هنا عندي غنحاول نستعملها puisque S est en équilibre et soumis à deux forces وهنا راه قالوا لك les forces عندنا le poids de solide et la force exercée par donc هذوك les deux forces donc d'après la condition d'équilibre عندهم même droite d'action deux sens opposés même intensité. انا ما نحتاجش هادو انا نحتاج غير l'intensité حيت قالوا لي حدد l'intensité donc غنكتب لهم فقط غير هادشي. Le solide S est en équilibre sur l'action de deux forces F et P vecteur alors d'après la loi d'équilibre ou bien la condition d'équilibre ces deux forces ont la même intensité. donc là كان عندهم même intensité حنا فين لقينا la force الاخرى لقيناها هنا 4 نيوتن donc الاخرى غتكون عندها 4 نيوتن F P est égal à F est égal à 4 نيوتن. هذه هي لا جيستيفيكاسيون donc هنا déterminer يعني خصك دير واحد لا جيستيفيكاسيون. représenter sur la figure 1 ها هو la figure 1 وهذا représenter quoi le vecteur de poids et la force exercée par la terre le poids du solide S en utilisant l'échelle. عطاوني الاتجاه قال لك استعمل مستعملا هذا السلم 1 سم représente 2 نيوتن. دائما حنا لا بغينا نديرو لا ريبريزونطاسيون عطينا 0.5 عليها توجور ندير لا ريغل دو 3 1 سنتيمتر ريبريزونت 2 نيوتن donc انا عندي 4 نيوتن donc
ندير لا ريغل دو 3 علاقه ثلاثيه 1 في 4 مقسومه على 2 تعطيني 2 سنتيمتر. دونك حنا كنعرفوا بور ريبريزونتي اون فورس اون ريبريزونت بار اون فلاش. الاصل ديالو هو البوان دابليكاسيون و لا دغوات داكسيون هو داك الحامل ديال هذاك و لو سونس هو داك السام والطول ديالو عنده اي بروبورسيونال على لانتونسيتي من غنستعملو حنا داك لو سلم هذاك ليشيل. دونك حنا عرفنا ان لو بوان toujours il est droite d'action il est vertical. ممكن نستعمل لا كونديسيون ديكيليبر حتى هو يعطيهم ليا. دونك نقدر نستعمل لا كونديسيون ديكيليبر نرجع لك هنا عندهم ميم دغوات داكسيون. دونك حتى هو يكون فيرتيكال غيكون بحال هكا يكون عندهم دو سونس اوبوزي. الاخرى غتكون دو جي فيغ لو هادي او دونك غتكون فيغ لو با وعندهم لا ميم انتونسيتي نفس الطول. ممكن نستعملها هذه ولا نستعمل داكشي اللي مكتوب عندي في الدرس لان هذه مكتوبه عندك في الدرس خصك تحطها لهم كما هي. دونك هنا عندي لا درنا السلم حنا شرحناه. دونك غيكون عندنا واحد السام هابط نحو الاسفل لان 2 جي فيغ لو با والطول ديالو لا لونغور ديالو 2 سنتيمتر لان كتساوي 4 نيوتن وندير لهم السميه ديالها هي بي فيكتور. Maintenant la sixième question. La sixième question, un point déduire la valeur. Le but de l'exercice pour déterminer l'intensité de pesanteur. G. Déduire la valeur de l'intensité de la pesanteur dans le lieu où l'expérience a été réalisée. يعني في هذا le lieu حنا اللي درنا حنا كنعرفوا l'intensité de pesanteur dépend de lieu. Donc حنايا غنستعملوا هذا le lieu حنا اللي استعملناها. Donc on va utiliser la relation pour déterminer G. عندنا واحد لا ريلاسيون اللي كنستعملوها دائما بي ايغال ام في جي. دونك جي نقدر نستعملوا هذا التريونغل ماجيك. دونك جي ايغال بي سور ام. دونك بي سور ام بي فيتنا حنا حسبناها لقينا هي 4 نيوتن. ام راه عندنا نرجع لك دابا لي دوني باش نوريك جي فين حاطينها لك. اذا ها جي فين بلاصه بي ام باردون. دونك هنا ام هاهي 400 غرام غتحولها للكيلوغرام. دونك غتضرب في 10 لا بيسونس موان 3 ولا تقسمها على 1000 ولا دير لها الجدول غتعطيك 0.4. دونك غنرجع دابا السؤال ديالي. دونك قلت لكم وصلنا دابا هنا. دونك جي ايغال بي سور ام 4 نيوتن. دونك حنا 400 غرام غنحولها تولي 0.4 كيلوغرام. الآلة الحاسبة تحسب لك. دونك 4 سور 0 تعطيك 10. دونك ما تنساش لينيتي ان سور كيلوغرام. ها حنا دابا جاوبنا على هذا السؤال. Maintenant on passe à l'exercice numéro 2. 4 points. L'électricité. Donc cochez la case qui correspond à la bonne réponse. Cochez. دابا هنا تملأ الفراغ. كوش يعني دير كروه. دونك لا كاز كي كوريسبون يعني المناسب للجواب الصحيح. لا لوا دوم سيكسبريم بار لا ريلاسيون. حنا دابخي لو كور خصك حافظها. لا لوا دوم سيكسبريم بار لا ريلاسيون يو تي ايغال ار فوا اي. غتمشي تقلب عليها دابا هنا ها هي الاولى دايرينها لك. دونك يو تي ايغال ار فوا اي هادو كلهم راهم خطا. لينيتي دو لا بويسونس الكتريك اي. دونك لينيتي دو لا بويسونس الكتريك حنا لا بويسونس كنقولوا مثلا 100 واط. دونك لا بويسونس دونك واط غنقلب على واط. لوم راه ديال لا ريزيستونس. لو واط راه ديال لا بويسونس. لو فولت راه ديال من ديال اصلا ما كتكونش هنا بعدا هذه اصلا ما كتكونش. دونك هنا لو فولت. دونك هنا غتكون هي واط. لا بويسونس الكتريك سيكسبريم بار حنا كنعرفوا دابخي لو كور بي est égal à U fois يعني نمشي نقلب عليها. دونك غنلقى هي لا ديغنيير. دونك ها هي هادي بي est égal à U fois I. La puissance électrique consommée par un appareil de chauffage s'exprime par. حنا كنعرفوا القدره المستهلكه من طرف جهاز التسخين كنبينوها وكنكتبوها في الدرس ديالنا بي est égal à R fois I au carré. دونك هادي راه كلهم خطا. ممكن حنا نبينوها راه مبينينها لكم في الدرس. دونك هنا ندوزو دابا ل 2 لو غرافيك سي دوسو يعني هاد المنحنى او هاد الرسم. دونك ريبريزونت يمثل لا كاركتيرستيك دان كونديكتور اوميك. هذه كتسمى لا كاركتيرستيك دان كونديكتور اوميك معروفه هذه. والكونديكتور اوميك كيتسمى ريزيستور. دونك هنا كيدير لك يو ان فونكسيون دو اي التوتر بدلاله شده التيار. 2 montrer que بين que la résistance مقاومه de ce conducteur ohmique موصل اومي. هذا الموصل اومي a une valeur de 400 اوم. انت دابا عطاوك هذه دابا حيت علاش عطاو قال لك مونطري مزيان هذه ملي كيقول لك مونطري حيت كي بعض التلاميذ ما كيقدروش يلقاو هاد كيلقاو لا فالور دو
دو لا ريزيستونس ممكن يستعملها من بعد مره ما تلقاهاش، ممكن شي اسئله كيمشيو ليك. دونك حنا دائما كنستعملوا الداله التالفيه. دونك هنايا اون يو تيغال ار فوا اي دابخي لا لوا دوم. دونك نستعملوا لو تريونغل ار تيغال يو سور يو. ديما كنشرحها لكم. الا بغيتي تلقى لا ريزيستونس جو لو رول دو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لا دروات. هنا باش كتلقى لا كوفيسيون ديريكتور كتاخذ ان بوين ابارتونون كتنتمي لهاد لا دروات. دونك حنا غناخذ واحد لو بوين، ها هي باينه لينا هي هادي. دونك شوفوا معايا هاد البوين شحال الافصول ديالو الارتوب ديالها. يو هو 4، دونك عطينا 4 سور شحال الافصول ديالها هي 10، ولكن هنا عندنا ميلي امبير وانت مجبر بانك تحولها للامبير. باش ندوزو من الميلي امبير اون ملتيبلي بار 10 على بيسونس موان 3، كنضربو في 10 أس ناقص 3 اولا كنقسمو على 1000. اذا هذيك 4 على مشي تقسم، هذيك 10 على مشي تقسمتها على 1000 غتعطيني 0.01 امبير. الكالكيلاتريس غتحسبها غتعطيك 400 اوم. هاد بينتيها. 2 calculer la puissance électrique consommée. احسب القدرة الكهربائية المستهلكة par ce conducteur ohmique lorsqu'il est parcouru par un courant. القدرة المستهلكة من طرف هذا الموصل الأومي عندما يمر فيه تيار كهربائي. un courant électrique شدته d'intensité est égale à 10 ملي أمبير. هنا عطاونا ديك. هنا غندير لك دو ميثود ممكن انت تكون درتهم مثلا في الامتحان. لا ميثود الأولى on sait que P est égal à U fois I. دابا يو عندي انا ممكن نستعمل انا غرافيكمون مبيانيا. الا كانت عندي 10 ملي امبير شحال يساوي التوتر؟ الا كانت 10 ملي امبير لا طونسيون ايطاغال 4 فولت. ها هي 10 ملي امبير غتعطيني 4 فولت. دونك هنا غتعطيني هنايا الوغ دونك غتعطيني 4 فولت فوا اي اللي هي 10 ملي امبير. ولكن هذيك 10 ملي امبير كيف قلت لك خصك تحولها لامبير. هنا غتقسمها على 1000 وغتعطيك 0.10 مقسومه على 1000 تعطيك 0.01. الاله الحاسبه تحسب 4 تعطيك هذه ساهله 0.04 واط وما خصكش تنسى لوحدها. لا دوزيام ميثود بما انه هو ان اباري دو شوفاج، هنا في هذه الحاله ممكن نستعمل لا بويسونس اللي قلنا بي ايغال ار فوا اي او كاري. هذه درناها. دونك ار غنستعمل هذيك لا ريزيستونس هذه نديرها في حاله الا ما حسبتش هذا الجواب ما عطاوش ليا. دونك غنستعمل هذه لا ريلاسيون ار فوا اي. ار هي 400 ها هي فوا اي. اي هاي عطينا 10 ملي امبير غنحولها للامبير غتولي 0.01 امبير ولكن تو او كاري. دونك غنمشي ندير على حاسبه غنحسبها عطاتيني نفسها 0.04 واط. اذا كاينه عندك دو ميثود. L'exercice numéro 3, la dernière exercice. Donc la situation, problème. L'après-midi, يعني بعد الظهر. Donc d'un jour pluvieux, يعني ممطر. أحمد conduisait كيسوق واحد لا voiture à une vitesse constante V. كيسوق واحد لا vitesse ثابتة sur une route dans la vitesse على واحد الطريق dans la vitesse illimitée. يعني على هذيك لا روت. هذيك لا روت السرعة المحدودة فيها limitée ou bien autorisée يعني المسموح بها هي 60 كيلومتر اور موان 1. سودا فجأة أحمد أبيرسي يعني رأى ان غرو روشي هو داك واحد الصخرة او ميليو دو لا روت في الوسط ديال الطريق ا ان ديستونس يعني بعيد عليه واحد 70 متر. ابخي ليكولمون دين دوغي يعني خلال واحد الطون اللي كنسمى حنا طون دو رياكسيون. Donc, elle a appuyé يعني ضغط sur la pédale des freins يعني هنايا ضغط على الفرامل. دونك هنايا لا فيغور 1 عندنا لا فيغور 1 وهذا ريبريزونت لا كرونوفوتوغرافي. ولا كرونوفوتوغرافي بلا ما نضيعوا وقتنا معاه نشرحها لكم. دونك هنا كاينه في الدرس هي تشرح هي اللي كتعطينا بحال هاد الرسوم اللي كتكون يونيفورم اكسيليري وهاد لي ديستونس سون باركوري اون ميم دوري ou bien en même intervalle de temps. Donc deux moments de la voiture entre la position A هاي la position A la voiture ديال أحمد. donc entre la position A correspondant au moment où أحمد aperçu يعني هنا فين شاف الخطر امام ديالو شاف هذاك لو روش
le rocher, pardon, le rocher. Ou le moment où il appuie sur le pédale au frein. هذيك B aperçu le roche. Donc la position B هنا في ضغط على الفرامل. يعني هاد لا ديستونس كتسمى AB، سي لا ديستونس خصك تكون عارفه، لا ديستونس دو رياكسيون، لا ديستونس يعني مسافه رد الفعل. خصك تكون عارفها بان هنا ما ضغطش على الفرامل، لا فيتاس هنا كتكون كونستونت يعني هو ما كيضغطش على الفرامل. دونك هذيك لا ديستونس اي باركوري في واحد لا ديغي تي ار ايكال 1 سكوند، يعني تقطعت خلال واحد ثانيه واحده. دونك هذا بالنسبه للرسم. دونك عطينا لا فيغور 2 ريبريزونت لا فارياسيون دو لا ديستونس دو فريناج دي اف. هنا دينا دي اف اون متر اون فونكسيون دو لا فيتاس ديال لا فواتير ديال احمد اي دي كونديسيون ميتيورولوجي. يعني الميكانولوجي يعني الوقت من كيكون عندنا بو طون يعني جاف، من كيكون عندنا صحو النهار صحو، من كيكون عندنا بليفيو يعني من كيكون ممطر، جو ممطر هو هذا اللي عندنا. Maintenant on passe à la question 1. En exploitant باستثمار les données des figures 1 à la figure 1 ou la figure 2. La figure 1 et la figure 2. Montrer بين que la voiture de Ahmed va percuter يعني ستصطدم لو روشي يعني هذيك الصخره. دونك حنا توجور من كنلقاو بهاد الاسئله توجور اون فا كالكيلي لا ديستونس داغي. دونك لا ديستونس داغي اون لا ديستونس داغي مسافه التوقف ديال السياره ديال احمد. دونك اون سي كو لا ديستونس داغي ايكال لا ديستونس دو رياكسيون بلس لا ديستونس دو فريناج. لا ديستونس مسافه رد الفعل مسافه الفرمله. دونك اون فا كالكيلي ماتنون لا ديستونس de réaction. Donc on calcule la distance. Donc la distance de réaction حنا قلنا ان هاد لا ديستونس شوف معايا هنا هاد لا ديستونس ما ضغط على الفرامل. هنا فين شاف il aperçoit le danger B هنا ضغط على الفرامل appuya sur les freins. Donc هنا هاد AB c'est la distance de réaction. Donc est égal à AB. باش نحسبوا حنا هاد AB شوف معايا عاطينك هنا 5 متر. Donc هنا 5 متر بلس 5 متر بلس 5 متر بلس 5 متر كتجيك 20 او بيان عندك 4 فوا 5 4 فوا 5 عطاتك 20 متر. اذا حسبنا دابا لا ديستونس داغي لان لا ديستونس لا فيتاس اي كونستونت. دونك et on a quoi? Maintenant on va calculer la distance نشوفوا دابا لا فيتاس اللي هو غادي بها باش نستعملوا حنا هاد لا فيغور باش نعرفوا لا ديستونس دو فريناج. باش نحسبوا لا ديستونس دو فريناج خصنا نعرفوا لا فيتاس اللي هو كان غادي بها، السرعه اللي كان غادي بها هنا اللي كتكون كونستونت. دونك اون سي كو في ايكال ا دي سور تي بويسكو هنا عندي لا ديستونس دو رياكسيون وهذه تي ار. دونك دي ار est égal à دي ار sur تي ار. دونك est égal دي ار حسبنا هي 20 متر sur تي ار. تي ار هاهي عاطينها لي 1 سكوند، هاهي 1 سكوند. رجع ليك باش تتبع معايا. دونك هنا عندي 1 سكوند. دونك درنا الكالكيل 20 على 1 راهي 20 متر بار سكوند. دونك عطيني 20 متر بار سكوند ولكن هنا عندي اون كيلومتر. دونك اون فا كونفيرتير هاد متر بار سكوند اون كيلومتر بار اور. من كنمروا من متر بار سكوند كيلومتر بار اور اون ميتيبلي بار 3.6. دونك 3.6 عطينا كيلومتر. دونك عطيني 72 كيلومتر بار اور. دابا انا عرفت لا فيتاس ديال هذاك سميتو لا فيتاس ديال هذاك سميتو ديال لا فواتير دو احمد. دونك هنا غنمشي دابا 72 ارشيف اون كا او بوطون. دونك هنا فغنقولوا اون بوطون يعني ملي كيكون عندنا بوطون نسيت واحد الطون هنا غرافيكمون. دونك هنا مشينا هنا 72. دونك دي اف دونك راه كانت عندي 72. شوف معايا هنا عندك 70 عندك هنا 70. دونك مشينا هنا 72 ها هي غتمشي لينا غتعطينا واحد القيمه هنايا. هنا كنمشي بحال كل تدريجه ان غرادياسيون كوريسبون 5 متر. دونك هنا عندي 5 بلس 5 هي 10. دونك هنا غتعطيني 20 ونزيدو 10 هي 30 متر. ماتنون دونك هنا في هذه الحاله غنحسبوا دابا الدي ا اتيكال 20 متر ها هي بلس 30 متر. دونك هنا شحال تعطيني 50. الا مشينا قارناه مع لا ديستونس الا قرينا المعطيات غنلقاو بانه راه بعيد. شاف هذاك لوبستاكل شاف هذاك لو دونجي بعيد عليه ب 70 متر. اذا في هذه الحاله دونك هنايا لا فواتير داحمد نو فا با
بيركوتي لو روشي. حنا خصنا نشوفوا دابا في الحاله ملي كيكون عندنا طون بلوفيو، ملي كيكون عندنا الامطار. دونك هنا نشوفوا اون كا دو طون بلوفيو غرافيكمون. دونك اون تروف، دونك هنا نفس الطريقه. دونك اون دي اف 72 غنمشي هنايا، هذا هو ملي كتكون عندي الامطار. دونك غتعطيني تقريبا الا مشي نحسب من هنا، ديما هنا كنمشي ب 20، اذا بحال 60 وهنا كنمشيو بخمسة. 60 غنقص منها 5 تعطيني 55 متر. دونك هنا دي اف ايتيكال 55 متر. دونك اون فا يوتيليزي لا ريلاسيون دي ا ايتيكال ديستونس دو رياكسيون دي ار بلس دي اف. دونك هنا غتعطيني 75 متر. دونك هنا غتعطيني دي ا عندي راه هي 70 متر. دونك في هذه الحاله راه 75 راه كبار من 70. شفنا هذاك البسطاكي. اذا في هذه الحاله ديك لا فواتير غتصطدم هذاك لو روشي، يعني هذاك. دونك الوغ لا فواتير فا بيركوتي اون كا دو لا روت مويي، ملي كتكون مبلله. Maintenant, استخرج donc de la situation ديال هذه الوضعيه دو فاكتور، جوج العوامل كي انفلونسي المؤثره sur la distance d'arrêt lors de freinage، اللي كتاثر خلال لا ديستونس داغي، يعني مسافه التوقف خلال عمليه الفرمله. هنا دابا بان لينا هنا هما دايرين هنا الشكل، عندنا هنا لو طون ملي كيكون عندنا لو طون بلوفيو، وعندنا في هذه الحاله كتكون على حسب حنا عاطينا حنا ذاكرين لي فخا وداك هنا دابا ملي كتكون الامطار، ملي كتكون الارض كتكون جافه يعني ساش، هنا غنهضروا على ليطا دو لا روت، الحاله ديال الطريق. الحاله ديال الطريق واش مويي او بيان ساش. دونك ليطا دو لا روت يعني ساش او بيان مويي يعني مبلله. وذكروا لنا لي فخا، دونك ليطا دي فخا وممكن نزيد ليطا دي، حيت لي فخا عنده علاقه ب لي بنو او بيان لي غو، يعني العجلات. نقدر نزيد بما انه ذكروا لي غادو فاكتور، غنكتفي غير بهذا الشيء. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الامتحان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.